Bonjour les amis, j'espère que vous allez bien. اهلا وسهلا ومرحبا بكم على قناتي امين من كل تعلم اللغه الفرنسيه. كنتمنى تكونوا بخير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. الصراحه بغيت نشكر الناس كاملين اللي وضعوا فيا الثقه ديالهم وتابوناو عندي. كنقول لهم من هذا المنبر شكرا ميرسي بوكو على الثقه اللي عطيتوني، وكنتمنى من قلبي يا ربي توصلوا لنتائج مبهره وزوينه بحالي انا ان شاء الله يا رب. بحالي انا في التجربه الشخصيه لتعلم اللغه الفرنسيه غير من الدار وغير عن التعلم عن بعد عبر الانترنت، وربي الحمد لله وفقني. ان شاء الله درس اليوم غيكون عباره عن جمل وكلمات متنوعه غتضيفوها في الرصيد المعرفي ديالكم باش تكون عندكم واحد المستوى مطلوب تقدروا تواكبوا به العصر ديالكم او في الخدمه او في الحياه اليوميه ديالكم، ويكون عندكم واحد الباكاج ديال الكلمات تقدروا توظفوهم ومن ثم تقدروا تطلقوا على اللغه الفرنسيه. على بركه الله اون كومونس. الجمله الاولى ان شاء الله: tu as beaucoup travaillé aujourd'hui. tu as beaucoup travaillé aujourd'hui هي خدمتي بزاف اليوم. tu as beaucoup travaillé aujourd'hui هي خدمتي بزاف اليوم. هي tu as هي مثلا كتدوي مع شي واحد. tu as beaucoup travaillé aujourd'hui هي خدمتي بزاف اليوم. وان شاء الله ننتقلوا الجمله الثانيه، والجمله الثانيه وهي tu as trouvé la solution. tu as trouvé la solution وهي عباره عن تعجب، علامه تعجب او سؤال او المهم عباره عن جمله فيها واحد الدلاله متميزه على باقي الجمل، وهي tu as trouvé la solution وهي واش لقيتي الحل. tu as trouvé la solution واش لقيتي الحل. وان شاء الله ننتقلوا الجمله المواليه وهي الجمله الثالثه، وهي باللغه الفرنسيه جو تو بارل. جو تو بارل جو تو بارل هي كتدوي مع شي واحد وكتقول ليه جو تو بارل. جو تو بارل هي انا كنهضر معاك، يعني كتدوي مع شي واحد شي شخص معين وكتقول ليه مثلا جو تو بارل هي راني كنهضر معاك. وننتقلوا ان شاء الله الجمله المواليه وهي الجمله الرابعه واللغه الفرنسيه تعني tu m'as écouté. tu m'as écouté يعني واش كتسمع ليا، يعني هذا عباره عن سؤال وهو tu m'as écouté يعني واش كتسمع ليا. tu m'as écouté يعني واش كتسمع ليا. كنحاول نشرح باللغه الدارجه المغربيه باش كل شيء يفهم ونبسط الامور. ننتقل ان شاء الله الجمله الرابعه وهي جو فو اتر سول. جو فو اتر سول وهي بغيت نبقى راسي. جو فو اتر سول مثلا كتلاقى مع شي واحد وكيدوي معاك يقول لك علاش انت ما ارتبطش او لا بهذه هذه، كتقول له فرانشمون جو فو اتر سول يعني صراحه بغيت نبقى ديال راسي. هذه الجمله كتداول بزاف عند الفرنسيين وكذلك في الدول الفرنكوفونيه. وننتقلوا ان شاء الله الجمله المواليه وهي الجمله الخامسه باللغه الفرنسيه: tu fais vraiment de ton mieux. tu fais vraiment de ton mieux يعني صراحه كندير افضل ما عندك. صراحه كدير الافضل ما عندك، يعني كتقول شي واحد كتقول ليه tu fais vraiment de ton mieux يعني كدير شي حاجه مخيره ما عندك. وننتقلوا ان شاء الله الجمله المواليه وهي سي بيان بونسي. سي بيان بونسي وهي مثلا يدور معك شي واحد تقول لي سي بيان بونسي يعني انها المهم فكره زوينه، يعني هي سي بيان بونسي انها فكره زوينه. بونسي يعني الفكره. جو بونس يعني تقول شي واحد جو بونس هي كنظن، وبونسي هي الفكره. وننتقلوا ان شاء الله الجمله السادسه وهي جمل مهمه جدا للحفظ وهي سي لا بون فاسون دو لا فير. سي لا بون فاسون دو لا فير. سي لا بون فاسون دو لا فير هي بالمعنى الدارجه او باللغه العربيه هذه هي الطريقه الصحيحه للقيام بهذا الشيء. سي لا بون فاسون دو لا فير. دو لا فير هو الشيء، لا فير هو الشيء. وان شاء الله ننتقلوا الجمله المواليه وهي الجمله السابعه وهي tu comprends bien. tu comprends bien وهي عباره عن سؤال موجه للطرف الاخر، وهو tu comprends rien يعني tu comprends rien واش تفهم أنت تفهم جيدا، يعني tu comprends rien يعني أنت تفهم جيدا. هذا عبارة عن سؤال موجه للطرف الآخر. وننتقل إن شاء الله الجملة الموالية وهي الجملة باللغة الفرنسية وتعني fortifier toi. fortifier toi. fortifier toi وهي جملة مشتقة من كلمة لو فور يعني قوي. هي fortifier toi يعني قوي نفسك. شي واحد كدوي معاه نيفو مثلا طيح ليه المورال وشي حاجة تقول ليه fortifier toi يعني قوي نفسك. وان شاء الله ننتقلوا الجمله المواليه وهي ني با بور اتر سول. ني با بور اتر سول. ني با بور اتر سول هي ما تخافش من تكون بوحدك او لا ما تكون راسك او بزاف الامور كتدخل في السياق الكلام، يعني ني با بور. بور هو مشتق من كلمه الخوف لو بور. ني با بور اتر سول. ننتقلوا ان شاء الله الجمله المواليه وهي الجمله العاشره تعني Je préfère rester ici. Je préfère rester ici. Je préfère rester ici يعني كنفضل نبقى هنا أو لا أفضل البقاء هنا، يعني كنفضل نبقى في المكان. المهم جو بريفير هي
معنى ديال كنفضل، جو بريفير ريستي ايسي، جو بريفير ريستي ايسي. وننتقلوا ان شاء الله الجمله المواليه، وهي الجمله باللغه الفرنسيه تعني ne me parle pas comme ça، ne me parle pas comme ça، يعني ما تدويش معايا بهذه الطريقه، ما تدويش معايا بهذه لافاسون، يعني لا تتحدث معي هكذا. يعني بزاف الكلمات وبزاف العبارات تدل على هذه الجمله، وهي ne me parle pas comme ça، يعني ما تدويش معايا بحال هكا. المهم واحد غير ياخذ الكلمات ويحفظهم وربي غيوفقه ان شاء الله. ننتقلوا الجمله المواليه، وهي جو سي كون فا فير، جو سي كون فا فير، جو سي كون فا فير، يعني غنعرف اش كندير، كنعرف اش كندير اولا ساعرف ما افعله. المهم الجمله كنقول نكتبها بالفرنسيه وكنهبط لتحت كنكتبها باللغه العربيه او بالاحرف بالدارجه المغربيه باش كل شيء يفهم وتكون الامور مبسطه ان شاء الله. ننتقلوا الجمله المواليه، وهي الجمله بالفرنسيه تعني tu peux expliquer en français، tu peux expliquer en français، يعني يمكن لك تشرح لي بالفرنسيه. مثلا كتكون في لاكلاس وكتبغي تدوي مع البروف ديالك وكتقول له مسيو tu peux expliquer en français s'il vous plaît، يعني يمكن لك تشرح لي الله يخليك بالفرنسيه. وننتقلوا ان شاء الله الجمله المواليه، وهي un peu de respect، un peu de respect يعني شويه الاحترام، شويه الاحترام. هذه الكلمه متداوله كثيرا عند الفرنسيين وفي الدول الفرنكوفونيه مثل المغرب، الجزائر الى اخره، الدول اللي كانت مستعمره عند الفرنسيين كيدويو بهذه الكلمه دي ان بو دو ريسبي، يعني شويه ديال الاحترام، يعني شويه ديال الاحترام. وننتقلوا ان شاء الله الجمله المواليه، وهي tu as réussi، tu as réussi، tu هو انت، انت او انت، هذا tu يعني كتنعت بها شي واحد، tu as réussi يعني واش نجحتي. هذا السؤال موجه للطرف الاخر، tu as réussi، tu as réussi يعني واش نجحتي، واش نجحتي. وننتقل ان شاء الله الجمله المواليه، وهي ليسي موا ان ميساج، ليسي موا ان ميساج، ليسي موا ان ميساج، يعني هذه الجمله كتقال بزاف بزاف بزاف. المهم واحد غير يقول بحال هكا وان شاء الله ربي غيوفقو وغيطلق لسانو باللغه الفرنسيه. ليسي موا ان ميساج يعني خلي لي الرساله او خلي لي ميساج، ليسي موا ان نيميرو يعني خلي لي النمره ديالك. المهم بزاف الكلمات. ننتقل ان شاء الله الجمله المواليه، وهي جو نو بوفي با لو فير، جو نو بوفي با لو فير، جو نو بوفي با لو فير يعني ما قدرتش ندير او لا استطيع، لم استطيع فعلها. المهم من الاحسن جو نو بوفي با لو فير يعني ما قدرتش نديرها. شي واحد يقول لي هذه الجمله نو جو نو بوفي با لو فير يعني ما قدرتش نديرها. وننتقل ان شاء الله الجمله المواليه، وهي جمله بالفرنسيه تعني جافي بور، جافي بور يعني كنت خائف، كنت خائف كنت غندوز ليكزام اولا كنت خائف كنت غنسافر او اكزاكتها. بزاف الامور كتوظفهم في المهم غير تشد هذه الجمله وتسقها على حسب السياق الكلام اللي كنتي كتحدث به مع شي شخص اولا باي بلاصه. وننتقلوا للجمله المواليه، وهي جو ني ريان في، جو ني ريان في، جو ني ريان في هي لم افعل شيء، لم افعل شيء او ما درت والو، ما درت والو. جو ني ريان في يعني النفي، يعني ما درت والو، لم افعل شيء هي جو ني ريان في، لم افعل شيء او ما درت والو على حسب السياق الكلام لاي جمله. وننتقل ان شاء الله الجمله المواليه، وهي بري ان بو شير، بري ان بو شير، بري هو ثمن يعني ثمن، ان بو هو شويه يعني قليلا، شير هو غالي، شي حاجه غاليه كتقول لي الثمن غالي شويه يعني بري ان بو شير. مثلا كنتي في شي كافي وشي حاجه وعطاك لا ديسيون وقريتيها وقلتي صاحبك شير ان بو شير يعني غالي شويه، بري ان بو شير. وننتقل للجمله المواليه، وهي جو ريسبير دو لير فري، جو ريسبيري دو لير فري يعني كتنفس الهواء النقي. كنعتذر على هذا الزربال على هذا الكلام، يعني ما بغيتش نطول عليكم في هذا الفيديو، كنعتذر بزاف غير باش ما تملوش وما يجيكمش الملل. كنتقلوا الجمله المواليه، وهي جو سوي سورتي، جو سوي سورتي، جو سوي سورتي هي مثلا شي واحد كيتصل بك كتقول ليه ديزولي جو سوي سورتي يعني انا خرجت، انا خرجت، انا خرجت. شي واحد كيدوي معاك كتقول له نو جو سوي سورتي يعني انا راني خارج او لا خرجت. المهم على حسب سياق الجمله او الكلام اللي كنتي كتحدث به مع الشخص المعين. المهم ننتقلوا الجمله المواليه، وهي جو لي انيوري، جو لي انيوري يعني جو لي انيوري هي تجاهلت ذلك او لا ميكت باللغه الدارجه المغربيه، ميكت على داك الشيء اولا بزاف الامور يعني ولا غطيت عيني على داك الشيء يعني جو لي انيوري يعني تجاهلت ذلك، هذه باللغه العربيه. وننتقلوا ان شاء الله الجمله المواليه، وهي مي اون توكا، مي اون توكا، مي اون توكا ولكن هي المعنى ديالها مي، هي المعنى ديال مي ولكن اون توكا على اي حال، مي اون توكا الحمد لله او مي اون توكا على حسب سياق الكلام المعنى ديالها.
وننتقل إن شاء الله للجملة الموالية وهي جو سوي غاليري. جو سوي غاليري هي أنا مستعجل، أو بيان جو سوي بريسي. جو سوي بريسي، جو سوي غاليري، على حسب. المهم جو سوي غاليري أو بيان جو سوي بريسي هي المعنى ديالها أنا مستعجل أو لا أنا زربان، على حسب السياق، ولكن المعنى هو لا ميم سينيفيكاسيون، يعني نفس المعنى.